سلام حبيباتي، مساء الامل، مساء الحب. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكون صحتكم مليحة، اموركم مريقله. وحبيت نقول لكم جمعه مباركة عليكم ومرحبا بكم في la vidéo تاع اليوم. على بالي راح تعجبكم. اليوم راح ن partager معاكم يوم كامل ملي نضت حتى نرقد. واليوم بديتو كيما تشوفوا بالزريره. déjà كانت عندي quantité صغيرة وانا نموت عليها، درتها لكم حاجة حلوة للفطور تاع الصباح. وبالنسبة لطريقه تحضير البنات، ما كانش ما تعرفش دير زريره. في كاسرونه حطيت قد العسل قد الزبدة، وخليت الزبدة تاعي تذوب مع العسل، ومن بعد نحيتها وهي سخونة ونزيد لها ديك روينه بالعقل ونخليها liquide، ما نحاول ما تتعقدليش. et après رحت vérifi يت الحوايج اللي لازم نديهم معايا. حنا طالعين الماونه باش نشوفوا الثلج قبل ما يذوب. وكما promis تكم يا البنات la fois passée، اخي قلت لكم جرب ال mélange هذاك، pardon، ال fortifiant تاع عسل التمرة وتاع الجلجلان هذاك المرحي. الحق يا البنات خرج عليا خلاه ينشط ويعطيك l'énergie. كي ندير comparaison هيك ما بين سومان قبل ما نشربو et semaine après ما نشربو، فرق كبير كبير شفته في ال corps تاعي. مين مديكم une petite remarque برك، ما تكتروش منه يا البنات او يسمن بزاف. تسمى اللي حابة تسمان تقدر تاكل منه، ومنها دير l'énergie ومنها تولي دبدوبه كما حابة هي. بعد ونرجعوا للزيره تاعنا يا البنات، زدت لها مزهر يعطيها واحد le goût روعه، on dirait خدمتها بالعسل الحر. ولهنا كي وجدت لي ستفتها في ال plat، انا نسيت عليها. كي رجعت لقيتها برد شوي، mais معليش ما جاتش liquide خلاه كيما حبتها انا، normal. وفي الجزائر الزريره هذه هي la base، هي الرمز تاع الفرحة ب nouveau-né في كل عيله. ان شاء الله يا ربي يعمر حجر كل واحدة من 8 الاولاد وفات على la vidéo هذه، وان شاء الله تكون ذرية صالحه يا رب العالمين، وتكون من اهل التقوى والصلاح في الدنيا دي. وتبعوا la vidéo تاعي ل la fin باش تشوفوا شكل نهائي الزريره تاعي. ولهنا كيما تشوفوا وجدت الزريره تاعي، ما جاتش liquide كيما حبتها انا، mais normal. خليتها بردت ورحت خدمت خدمتي، نسيت عليها. L'essentiel ستفتها على حسب ال plat هدايا اللي عندي. et pour la décoration يا البنات، كانت عندي quantité صغيرة من الجوز واللوز، شوية جوز وشوية لوز، زينت بهم زريره تاعي كيما تشوفوا. وهذه l'étape يا البنات اختيارية، قادرين يكونوا عندك هادو من المكسرات، قادرين يكونوا لا، comme قادرين تكون عندك واحد فيه même الكاوكاو يكون مرحي تذريه من الفوق برك، تجي حتى هي تهبل، surtout كي تعود الناس دارك بعد دارك انت بعد. Voilà، وكلمسه نهائية يا البنات، زدت لهم العسل من الفوق. شهيتكم في الجنه، شهية طيبة. انا نديرها هكا، وهذا هو التزيين كما قاعدين تشوفوا. et voilà، هذه هي الزريره تاعي، جات روعه يا البنات. وكي كملنا فطرت راسيم وتقهويت انا وراجلي، bien sûr لبسنا مليح ورحنا تغدينا برا. رحنا le restaurant اللي موالفه نحكي عليه، Le Bon Coin اللي جاي في l'arrêt دانونا. هذا كل اللي نحنا ناكلو فيه، يعجبونا les plats تاعو خلا، عنده large choix، propre، المعاملة مليحة خلا، بلا ما نحكيو على اهم حاجة اللي هي les prix تاعو. Les prix تاعو raisonnables خلا هي البنات، وماكلتو بنينه بزاف بزاف يا البنات، sinon ما نروحولوش. وكما راكم تشوفوا هنا حنا طالعين الماونه، وفي الطريق déjà كي بدينا نقربوا بداو يبانوا لنا واحد les vues، الله الله، تلج مغطي presque كلش، كلش روعه، rien à dire، ما شاء الله. بلادنا تهبل تاع الصح. شوفوا يا البنات les accotements تاع الطريق، بالثلج مغطيه بالثلج روعه. déjà فرحنا بزاف وحنا في الطلعة. ولهنا كي نزلنا البرد يقتل يا البنات، حنا la vérité كنا لابسين مليح يعني. ولهنا حبيت نغزغز هذاك الثلج بيدي، نحب صوته كي يتفتت هكا. واحد les vues يا البنات روعه هنا في قالما في جبل ماونه. حنا طلعنا الاعلى نقطة parce que بدا يذوب. روعه يا البنات، والحمد لله الناس كل فرحانة به، les familles et tout. الحمد لله كي صب، حنا كل حطيناه عام جفاف. L'essentiel احنا لعبنا تمتعنا خلا خلا، راسي فرح به، اول مرة يشوفوا ويعرفوا، مات بالسعادة مسكين. اداون بدا في l'âge تاع يستوعب الحوايج يشوفها ويعرفها et tout. ولهنا راسيم وياسين خدموا un bonhomme de neige، جا مليح برك ما جاش باشع بزاف. والله خير كبير ونعمه كبيرة. كما قاعدين تشوفوا الدنيا كاملة هنايا بيضاء، الناس كل تجي لهنا باه تشوف الثلج ما شاء الله. وقولوا لي نتوما تانا ولادكم باه يضربوك بالثلج لازم يقربوا لكم خلاص حتى يلصقوا فيكم باه يتيريوه. انا يا ولدي هيك مازال ما يعرفش يفيزي، لازم يلصق فيك باه يتيري عليك. و bien sûr لهنا نديرو des bons moments مع الحب ونصوروا كيف كيف. وشوفوا هنا يدينا حمار وخلا خلاه من البرد. انا ما لبستش les gants، ما نلبسهمش اصلا وما عنديش وما نحبهمش، وراسي نتاعنا نحيتهم له باه ما يترنخولوش، قلت يلعب الصح يشبع لعب، ومن بعد كي يحبس نلبسهم له باه يدفيو له يديه bien. شوفوا البنات تقول قطن روعه ما شاء الله، يعني ça fait plaisir كي قدرنا نطلعوا لهنا. كي يصب حنا عندنا الثلج مهما تكون كبير في l'âge تاعك، كي تشوفوا راح ترجع ب10 سنين للور. Franchement يا البنات ماهوش بزاف، ما عندوش بزاف اصلا من اللي يصب وبدا يذوب بعد، وان شاء الله يزيد يصب ونرجعوا له ويكون la hauteur تاعو اعلى من هك. وبالنسبة للماكله يا البنات، ما ديناش حوايج بزاف، شرينا برك، شرينا gaufrettes، jus، ما، كاوكاو، c'est tout. Normalement على بالنا بلي مش راح نحصلوا لتم، رايحين نروحوا، et ben ما كلاه ندير حوايج بزاف. ولهنا الحب مسكين، جمدو يديه مش غير بردو برك باه يدير لي ال cœur هذا زعما يفرحني فيه، وجاي يهبل ما عندي ما نقول فيه، صلحو جا قد قد. ولهنا بعد ما شبعنا لعب، قلت له نروحوا برك، هو مازال حب يزيد يلعب مع راسيم، mais انا ما حبيتش وتبع رايي انا وروحنا. وكما دخلنا بعد رحت direct درت tisane باه ندفيو les corps تاعنا، كما نعرفوا كل مليحة بزاف للبرد والشتاء. و devinez يا البنات واش درت للعشاء؟ درت يا حبوباتي الزينات تاعي، درت اكله traditionnelle ومليحه للجو هذا، surtout كي هبطنا بعد من الثلج. درت كسره الشحمه، واش حطيت فيها؟ قصيت 4 كعبات بصله moyennes برك، و3 حبات طماطم aussi moyennes، ودرت معاها 4 فصوص كبار كما شفتوا توم، مغرف ونص كبيرة طماطم en conserve، ودرت معاها المكون الرئيسي والاهم يعني الشحمه، وشحمه دي غاويه، مدتها لي ماما ربي يخليها لي، وما كثرتش منها بزاف باه ما يجينيش le goût تاعها كيما نقولوا حاد في الكسرة دي اللي راح نديرها. واللي تحب ديرها bien sûr حارة دير لها الهريسه، ولا تحب تزيد لها الفلفل الحار، كل واحدة وكيفاه تحب. والتوابل درت ملح برك. وجيت لهنا باه ندير العجينة، وباه ندير زوز خبزات، كيلت بال bol تاع الحليب، درت 2 كيلات سميد رقيق، مع نص كيله فرينه، مع مغرف صغيرة خميره الخبز، ملح حسب الرغبة، و bien sûr نلم بالماء دافي، ونبقى نزيد à chaque fois بشوي، حتى تتلم العجينة تاعي. وكي تكمل نخليها ترتاح واحد نص ساعة برك، le temps اللي ن vérifier فيه la farce تاعي. ولهنا كيما قاعدين تشوفوا قاعدة تطيب، حطيتها à petit feu برك باه طماطم تطيب مليح وما تقطعليش العجينة وتطلق الماء تاعها، parce que قصيتها شوي كبيرة ونعرفوها باللي طابت كي نشف هذاك الماء كل، نحيوها ونحطوها à côté باه تبرد وتكون واجدة للطياب. والعجينه تاعنا اللي تكون رتحت واحد نص ساعة هكاك، نقصوها على 4 morceaux ونسيو يكونوا كل قد بعضاهم، ونحكموهم بالوحدة، نعجنوها مليح ونخليوها même pas 5 minutes حتى هما يرتحوا، ونبداو نحلو فيهم بالحلال، كل زوز بخبزه، واحدة تجي من التحت وواحدة تجي من الفوق، ونحاولوا نديروهم فا على قد ما نقدروا باه تجينا الخبزة كبيرة وتجي تشبع وباه تجينا خفيفة. وشوفوا العجينة يا البنات بعد ما خليتها ترتاح مليح كما قلت لكم وحليتها كيفاه جاتني، دركا واجدة باه نحطوا عليها la farce تاعنا. وهذه la méthode تاعي البنات كيفاه نديرها انا في داري، تبعوها برك، على بالي راح تتحصلوا على résultat magnifique، بلا ما نحكي لكم، mais لازم ترقوا فيها مليح في الخبزة تاعكم باه تجيكم parfaite. انا عندي potager ضيق بزاف مع الحلال الكبير، ما عندي ما نقول لكم. وكي تحطوا يا البنات la farce تاعكم، سيو تليسيوها مليح بالمغرف، باه ما تقطع لكمش العجينة دي اللي تجي من الفوق. ومن بعد كي نحطوها نقفلوها ب la méthode دي اللي تشوفوا فيها باه ما تتحلناش. وتقبتها لهنا يا البنات وحطيتها فوق الطاجين اللي يجي ممسوح، واللي تحب تحطها في الطاجين تاع الكسرة تاعنا تجي مليحة خلاه. ولهنا قبل ما نحطها حطيت papier cuisson باه ما تتحرقليش في النص، كيما تشوفوا، parce que طيبتها فوق la cuisinière. وال climat هدايا البنات مليح les plats traditionnels كي المحاجب، العيش بالقديد aussi، surtout كي يعودوا حارين. انا ما نطيبش بالحار على جال ولدي، mais ما نكذبوش على روحنا، كي يعودوا حارين وسخونين بنتهم وحدها. وهاي كسرة الشحمه تاعي يا البنات، بعد ما كملتها جات واش نقول لكم بنه لا تقاوم، مقرمشه بزاف من برا وطريه من الداخل كيما نحبها. بعد شهيتكم في الجنه. وصلنا la fin تاع la vidéo يا البنات، حبيت نقول لكم ان شاء الله عجبتكم، وان شاء الله نكون جبت لكم شوية شوية برك ثلج ولا برد للناس اللي ما طلعتش للثلج ولعبت به ولا تمتعت بالمنظر تاعو. ما تنساوش تخلوا لي j'aime تفرحوني به، وما تنساوش تهلاو لي في رواحكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.